السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غنديرو ان بتي ريزومي ou bien une synthèse على le contrat de phase, un document de fabrication très important. علاش très important حيت تجمع plusieurs informations concernant la fabrication وخاص باش نعمرو هذا الكونترا de phase هذا le document خاصنا يكون عندنا un bagage très important في le domaine نعرفو على l'usinage en totalité, على le contrôle, على le montage d'usinage, نعرفو على les procédés, نعرفو على les codes fabriqués, ainsi de suite. يعني le document c'est un fruit de plusieurs paramètres. Tout d'abord, كيفاش داير هذا الكونترا de phase. هذا الكونترا de phase c'est un document تاع l'opérateur اللي غيخدم على لا ماشين اللي غيقاد لينا لا بيس. اش تيكون فيها واحد لونسومبل واحد لا بارتي دو لونتيت تيكون فيها لي زانفورماسيون. تو دابور اول حاجه تيكون عندنا نيميرو دو لا فاز à partir de la nomenclature des phases ainsi de suite. تنرتبوا les phases en ordre chronologique. La phase par exemple ici la phase 20 l'ensemble اش تنديرو فيه l'ensemble تنديرو فيه فين خدينا ديك لا بياس ديالنا اللي درنا اللي غنديرو لها لوزناج اش من السيستيم باش خديناه. مثلا هنا مونتاج ام يو بي اش 20 السميه ديال لونسومبل فاش خدينا لا بياس السميه ديالها هي سونتر. لا ماتير ديالها تنديرو لا ماتير وتنديرو حتى البروسيدي. البروسيدي هنا ايتيري جات يعني البروت ديالنا جات من ليتيراج دو ديامتر 28 فوا 35 في لا لونغور. هذه لا بيس بروت. لو نومبر دو بيس اللي غنصايبو بهذا الكونترا فاز اللي خدينا دابا شحال من بيس غنصايبو باش لوبيراتور يعرف شنو بغينا منه. دو بيس مثلا ايسي ديزينياسيون اش نديرو فيها ديزينياسيون واش فاز ديال تورناج ولا فريزاج ولا بيرساج انسي سويت. في هذه الحاله عندنا سي اون فاز دو تورناج. تنزيدو لا ماشين تي وقدروا نزيدو حتى البورت بيس. هنا تور باراليل غنخدمو تور باراليل كونفونسيونيل باغ اكزومبل. لو بورت بيس اللي اختارينه هو موندغان 3 مو. من بعد تنجيو لو كروكي. لو كروكي اش تيكون فيه لي زانفورماسيون كونسيرنون كيفاش غنشدو لا بياس لي كود فابريكي. تيكون فيها خاص نحددو لي سيرفاس كاريت اوزينو لي سيرفاس دو ريفيرونس لي كود فابريكي لي زاكس انسي دو سويت اي لي زوتي لو ديسان دي زوتي. بحال هاد ليكزومبل دابا و هنا عندي لي سيرفاس اوزيني اون روج. الميز اون بوزيسيون هما عندنا سونتراج لون بلس ابوي بونكتويل. سونتراج لون افيك ان موندغان 3 مور دو في هاد الحاله. وتنديرو ديما لا دوزيام نورم في كونترا دو فاز. بروميير نورم في لافو بروج بيان في لا غام ديزيناج. دوزيام نورم في كونترا دو فاز. وتنزيدو لي سيرفاس دو ريفيرونس هنا اف 4 سيرفاس دو ريفيرونس الاخرى هي سي 2 انسي سويت. تنزيدو لي كود فابريكي نقدروا نديرو لي فالور ديالهم نقدروا ما نديروهمش نديرو غير سي اف 1 سي اف 2. هنا درنا واحد دريساج بليس شونفران. من بعد تنديرو لي زوتي اون بوزيسيون دو طرافاي. مثلا هذا تيدير لينا موفمون دافونس سويفون اكس تيدير لنا دريساج. هذا تيدير لنا هاد شونفران. ابخي ملي تنساليو في الكروكي تنمشيو لو طابلو التحتاني تنديرو فيه لي زوبيراسيون اون اوردر كرونولوجيك. لوبيراسيون الاولى هي دريسي اف 2 اون فينيسيون. ملي تندير دريساج ديال اف 2 تنحصل على هاد لا كود فابريكي ou bien كود ماشين في هاد الحاله اونتر سيرفاس يوني سيرفاس دو ريفيرونس 32 plus ou moins 0,5. c'est une code تندير لا فالور ديالها هنا. ولا كانت شي سبيسيفيكاسيون جيومتريك غنحطها حتى هي هنا تنديرها. مثلا كاين مثلا سوبوزون كاينه واحد الباراليزم ما بين لا سيرفاس وهذه غنزيدها هنا نحطها. وعندي هنا ار لا ريغوزيتي اللي حصلنا عليها 3,2 يعني حتى هي غنديرها. من بعد غندير في لوبيراسيون الثانيه شونفريني اف 3 اون فينيسيون. غادي شونفران غنحصل على هاد لا كود فابريكي. غنحصل على هاد لا كود فابريكي غنحطها سي اف 2 à 45 degrés ainsi de suite. ديك l'inclinaison ديال الشونفران بلس لا ريغوزيتي. من بعد تنحط لي بارامتر دو كوب ديالي لي فيتاس دو كوب بور دريساج. ان تنحسبها اف تعطي ليا اف زد الا خدمت في فريزاج ولكن في هذه الحاله عندي تورنال. في اف لا فالور ديالها في سميتو في كالكولي en fonction de n et f. Après l'opération الثانيه لا ميم شوز. هنا في الشونفران نديرو غير مانيولمون يعني ما نديروش لا فيتاس دافونس. Après l'outillage
utiliser qu'un outillage de fabrication et outillage de vérification de fabrication. Maintenant, on a l'outil pour dresser, outil à charioter dressé en plaquette carburant. On a la désignation de la plaquette. Outil à charioter dressé carburant dans le B, le chanfrein. باش غنديرو فيريفيكاسيون ديال ديك لاكود بيرسوناليا بي ا كوليس مثلا هنا في الحاله لاكود فابريكي 1 et Rigo test pour la rigosité de la surface, projecteur de profil pour le chanfrein et Rigo test pour l'autre c'est pour la rigosité de la surface. C'est ça pour cet exemple de contrat de phase. Contrat de phase c'est un document très simple mais riche d'informations et très important dans la fabrication ou bien l'étude de fabrication. Le dernier document en général est un l'opérateur directement l'usinage. Toutes les paramètres اللي خاصينو باش يدير l'usinage تيكون عنده يعني les informations nécessaires à l'usinage تيكون عنده يعني تيستغلو directement pas de calcul ما تيدير هو حتى شي calcul ainsi de suite تيدير montage de la pièce ou تستعمل montage d'usinage اللي تبروبوزي عليه ainsi de suite وتيدير وتيحصل على ديك وتيحاول يحصل على دوك لي سبيسيفيكاسيون اللي عطيناه ainsi de suite بحال اللي قلتي un cahier de charge pour l'opérateur. C'est bon.